إعادة الأعمار ما بتعني بالضرورة عودة اللاجئين. اسمي جهاد يازوجي، صحفي مختص بالاقتصاد السوري ورئيس تحرير نشرة سوريا ريبورت. أمال بعض السياسيين اللبنانية بانتعاش الاقتصاد اللبناني من وراء إعادة أعمار سوريا حقيقة غير مبررة. ما رح يصير في إعادة أعمار قبل سنين طويلة جدا. العالم اللي رح تستفيد من إعادة أعمار سوريا هي الشبكات الضيقة حول النظام السوري، فبلبنان كمان فقط رجال الأعمال المرتبطة بهالشبكات هي رح تستفيد. بنية الاقتصاد اللبناني بالأساس ضعيفة، فإمكانية الاستفادة وحجم الاستفادة رح يكون كتير أقل من ما كتير عالم متوقعة ومتأمنة. ما في أي حدا ولا أي دولة أو جهة جاهزة اليوم تمول إعادة أعمار سوريا. الدول والمؤسسات اللي بالعادة بتمول هيك عملية إعادة أعمار، بنك الدولي، الاتحاد الأوروبي، الولايات المتحدة، السعودية، هي عمليا خسرت الحرب، في عقوبات على البلد، وما في أي علاقات دبلوماسية أو اقتصادية مع سوريا. الدول اللي ربحت الحرب ما عندها القدرة لتمول إعادة الأعمار. روسيا ما في أي تاريخ أو تقليد تمويل هيك نوع مشاريع. إيران بوضع اقتصادي كتير صعب. دولة مثل الصين مثلا بتقدر اليوم تحط مصاري بسوريا، لكن كل المؤشرات بتدل على رفض الصينيين يفوتوا اليوم طالما في عقوبات على البلد، وطالما معظم الدول الغربية رافضة تتدخل بعملية إعادة أعمار. إعادة الأعمار بسوريا ما بلشت وما رح تبلش قبل سنين. هالمشروع هو مشروع بناء شقق فخمة جدا على ضواحي الشام، منا مرتبطة أبدا بحاجات المجتمع السوري اللي هو بشكل أساسي بحاجة لسكن اجتماعي. المشروع مبني على أرض تهجروا منها عشرات الألوف من العيال، كانت معظمها داعمة للمعارضة السورية، تم استملاك أراضيهم. المشروع بيضمن كمان إنه العالم ما رح ترجع. كتير بتشبه ماروتا بالمخططات وبالخطاب النظام مشروع مثل سوليدار، شقق فخمة، مناطق تجارية إلى آخره. فيه كتير من سيئات سوليدار، بمعنى ما تهجير، عدم اعتراف حقوق العالم أو تعويض غير عادل، لكن ما في حتى إيجابيات سوليدار، بمعنى أنه سوليدار كان جزء من مشروع اقتصادي أشمل. كتير من اللاجئين السوريين ما بيقدروا يرجعوا على سوريا لأسباب أمنية، خوفاً من الاعتقالات لأنه كانوا سابقاً معارضين. كتير ما بيرجعوا خوفاً من التجنيد. اليوم أولوية النظام يبني بدمشق وحول دمشق. كتير من اللاجئين جايين من مناطق ما في أي نوع من إعادة الأعمار حالياً، ولا في أي خطة من النظام يرجع يبنيها بوقت قريب.